يا عم انت جوجل اللي انت نزلته ده مش شغال يا اسطى، مش حلو. ليه يا عم مالك في ايه؟ يا عم انت قلت لي جوجل ده اساله على اي حاجه هيدلك عليها. انا بقالي 3 ايام قاعد اقول له فين الكاوتش الابيض، فين الكاوتش الابيض، مش عايز يقول لي. ليه يا عم اللي انت بتقوله؟ كاوتشات ايه وزفت ايه اللي انت بتقوله؟ ده مش بتاع كاوتشات. ايه ده؟ يا نهار ابيض، يعني ده مش بتاع كاوتشات؟ لا مش بتاع كاوتشات ولا بيدور على كاوتشات؟ ولا بيدور على كاوتشات. يخرب ده بيتك. ده ايه تعمل فيه ايه؟ في موضوع عايز تسأل عليه تشوفه فيديو حلو تدوس مثلا لعمرو دياب تدوس عليه يعني اسال على حاجه بس كده. انا ماليش في الكاوتشات ولا كاوتشات ولا حتى الباس حتى. عرفت يابا جوجل ده بتاع ايه؟ انت كده فتحتنا وسط الاجانب. خد بقى، خد اكتب له هنا لقينا الكاوتش الابيض. ايه؟ يا عم الكاوتش هو دي اللي ايوه، ما ده انا جاي بقول لك يا عم مفيش كاوتشات. اتفضحنا معاه. اكتب له بس لقينا الكاوتش الابيض، عشان هو كده بيدور على الكاوتش اللي هي يتعب. ايه